السلام عليكم وأهلا فيكم. اليوم قصتنا عن قرية صغيرة اسمها سالم، بس لا تخلي كلمة صغيرة تخدعك، لأنه اللي صار فيها كان أكبر من حجمها بكثير. قرية سالم كانت المكان اللي الخوف فيه صار حاكم والجنون صار قانون. قرية كانت تصحى على الصلوات وتنام على الهمس. قبل ما نبدأ لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات. في شتاء سنة 1692 كان في قرية اسمها سالم صارت تصحى على الصراخ وتنام على صوت المشنقة. الشتاء بهذيك السنة ما كان طبيعي، كان البرد يقرص الناس قرص، والريح تلف الشوارع كأنها بتدور على حدا تضربه. البيوت الخشبية كانت ترتجف كل ما تهب الريح، والناس جوا بيوتهم متلحفين بشراشف سميكة عشان يدفوا حالهم بالنار وبالخوف بنفس الوقت. لياليهم كانت طويلة ومليانة قلق، كل زاوية بالقرية كان فيها حكي عن الشيطان وعن ناس بيعملوا أعمال سحرية وعن أرواح بتمشي بالليل وبتختفي أول ما يطلع الصبح. بس ما حدا كان متوقع إنه هاي القصص راح تصير حقيقة، وإنه القرية الهادية راح تنقلب نار ودم بسبب صرخة واحدة. هي كانت صرخة صغيرة طلعت من بيت القص، وبلشت منها أكبر هستيريا جماعية عرفها التاريخ الأمريكي. في بيت القص صموئيل باريس كان في بنت صغيرة اسمها بيتي وبنت أخوه أبيجيل، بنات عمرهم ما بين 9 و11 سنة، كل همهم اللعب والضحك وقصص ما قبل النوم. القص كان رجل صارم ومعروف بتشدده الديني، وبيته دايما ساكت باستثناء صوت التراتيل والصلوات. بس يوم من الأيام اتغير كل شيء. بيتي الصغيرة صارت تصرخ فجأة وتتلوى كأنها بتشوف شيء ما حدا غيرها شايفه. عيونها مفتوحة بس نظراتها مش موجودة، كأنها معلقة بشيء غامض بالزاوية. أمها ركضت عليها تبكي وتصرخ، وأبوها وقف مصدوم، وأول ما حاولوا يهزوها عشان تصحى سكتت فجأة. بس هدوءها ما كان هدوء طبيعي، كان الصمت اللي بعدها أثقل من الصراخ نفسه. اليوم اللي بعده صارت أبيجيل تعمل نفس الشيء، صرخات وتشنجات وضحكات غريبة بتخوف. الناس بلشوا يتهامسوا والقلق بلش يكبر مثل الشرار اللي بيطير من النار. القص نادى على الدكتور، واللي بدوره كشف عليهم من راسهم لرجليهم، وبالأخير رفع راسه وقال الكلمة اللي كانت مثل الطعنة، إنه ما في مرض بالجسم، الظاهر إنهم مسحورين. من هون بلشت الكارثة. الكلمة كانت كافية لتولع القرية كلها. الناس اللي أصلا كانوا خايفين من فكرة السحر والشيطان صاروا يحسوا إنه الشر دخل بيوتهم فعلا. الكنيسة بلشت تصيح، والناس صارت تروح تصلي وتبكي، وبين الصلاة والدعاء بلشوا يدوروا على مين الساحر. وبما إنه القرية صغيرة والكل بيعرف بعض، صاروا يفتشوا عن الغريب والمختلف بينهم، عن الشخص اللي ما بيحكي مثلهم ولا بيعيش وبيصلي مثلهم. وهيك كانت البداية الحقيقية للقصة، قصة ناس صدقوا الخرافة أكثر من الحقيقة وحكموا على بعض بالنار بدل ما يطفوها. أول 3 نسوان ذكر اسمهم كانوا من الهامش: تيتوبا وهي جارية سمراء جابها القص من جزر الكاريبي، وسارة جود المتسولة اللي ما إلها بيت ولا أهل، وسارة أوزبورن عجوز كانت عايشة لحالها ومريضة. طبعا 3 نسوان ما في حدا راح يدافع عنهم، ولا في حدا راح يسأل إذا التهم اللي تنسبت لهم صحيحة أو لا. الناس حكوا أكيد الساحرة بتكون من اللي عايشين على الهامش واللي دايما لحالهم وما بيحكوا كثير، وكأنه الفقر صار دليل سحر والوحدة صارت تهمة. القص نفسه ما كان يصدق إنه الجارية اللي بتشتغل عنده ممكن تكون السبب، بس الأصوات حواليه كانت أقوى من صوته، وبين الخوف والدين قرر يسكت، ولأول مرة استسلم عقله للصمت. تيتوبا كانت مختلفة من أول يوم وصلت فيه قرية سالم، لونها غامق ولهجتها غريبة وملامحها مش مثل باقي أهل القرية. القص صموئيل باريس كان جايبها من جزر بعيدة، وكانت تشتغل عنده بالبيت، تنظف وتطبخ وتساعد بناته الصغار بيتي وأبيجيل. الناس ما كانوا يرتاحوا لها، مش لأنها عملت إشي، بس لأنها مش منهم. وكونه زمان الغربة كانت تهمة والاختلاف جريمة، وجودها لحاله كان كافي يخليهم يشكوا فيها بأي لحظة. اللي ما حدا كان يعرفه إنه تيتوبا كانت بتحب القصص، وبتحكي قصص عن أرواح وأماكن بعيدة وعن عادات غريبة من بلدها القديم. البنات كانوا يحبوا يسمعوها خصوصا بالليل قبل النوم، كانت تحكي لهم قصص عن الجن وعن حيوانات غريبة بتتحول بظل القمر، وكانت تضيف شوي من السحر الشعبي اللي بتعرفه من أهلها، وتغلي أعشاب وتعمل خلطات لجلب الحظ، وكانت تعتبرها تسلية. بس الناس برا البيت كانوا يشوفوها شيء مختلف. بعد ما أعلن الطبيب إنه البنات مسحورين، العيون كلها صارت تتجه ناحية بيت القص، ويتساءلوا إنه مين ممكن يكون سحر بناته. أكيد في حدا قريب منهم أو حدا من جوا البيت نفسه. وهون بدأوا يحكوا باسم تيتوبا. في البداية ما حدا اتهمها بشكل رسمي، بس الحكي كان ينتشر بسرعة بين البيوت بعبارات زي
سمعتوا عن الجارية تبعت القص؟ شكلها بتعرف سحر، كل ليلة بتحكي قصص عن الجن، أكيد إلها علاقة. هي غريبة والغريب دايما جايب معاه شر، ولما الناس بتخاف كل إشي بصير عندهم دليل. مثلا لون جلدها كونها سمراء صار دليل، وصمتها كونها بتحكيش معهم اعتراف. بعد هيك استدعوا تيتوبا للمحكمة الصغيرة اللي عملوها بنص القرية. كانوا مربطين إيديها وسط الناس والجو برد، وكأنهم جايين يحضروا طقس ديني مش تحقيق. العيون كلها عليها وكل همسة بتطلع منها الكل بيسمعها. سألوها القضاة: هل أنت اللي سحرت البنات؟ ردت بصوتها الهادي: أنا؟ لا مستحيل، بس بحكي لهم قصص من بلادي. بس القاضي ما اقتنع، والناس بلشوا يصيحوا إنها كذابة، وفي قسم صار يبكي من الخوف، والقسم الثاني كان يصرخ كأنهم شايفين الشيطان بنفس اللحظة. اليوم الأول من التحقيق مر بدون نتيجة، بس باليوم الثاني رجعوا جابوها بعد ما حبسوا معها نسوان ثانيات، والمحققين كانوا مصممين يسمعوا اعتراف بأي طريقة. بدأت جلسة التعذيب، وربطوا إيديها وخوفوها وحكوا لها: إذا ما اعترفتي رح نحرقك أو نشنقك. الخوف خلى عقلها يوقف عن التفكير، وصار همها الوحيد كيف تخلص. وبالنهاية قالت الجملة اللي كانوا بدهم يسمعوها: نعم، الشيطان زارني. هون الكل سكت وكأنه الزمن وقف. القاضي رفع راسه وقال: احكي شو صار. وبصوت فيه رجفة قالت: أجاني في ليلة ماطرة كان حامل كتاب أسود، وقال لي امضي عليه، وقال إنه في ناس كثير من القرية ماضيين قبلي. صوتها كان واطي بس كلمتها كانت مسموعة مثل الرعد. القاضي كتب كل حرف، والناس صاروا يتلفتوا على بعض، وكل واحد فيهم يفكر: يا ترى اسمي مكتوب بهالكتاب؟ كملت تيتوبا وحكت: الشيطان كان يحكي معي، وكان في ناس من القرية بزوروه بالليل، وأنا شفتهم بأم عيوني. الناس صاروا يصيحوا ويسألوها مين هم، بس هي كانت خايفة وما بدها تورط حدا. ومع الضغط والتعذيب والتهديد بلشت ترمي أسماء عشوائية، وكلماتها كانت كافية تولع النار اللي ما راح تنطفي سنين طويلة. من بعد هالاعتراف القرية كلها انفجرت، كلهم صاروا يشكوا في بعض، وصار حديث البيوت بس عن السحر. الناس كانت مؤمنة إنه في شيطان فعلا متخفي بينهم، وإنه تيتوبا هي البوابة اللي فتح منها طريقه. صار يفتشوا عن كل علامة على الأجسام وكل تصرف غريب، أي إشي ممكن يثبت إنه الشخص مسحور أو ساحر. واللي ما بروح على الكنيسة أو بتأخر عن الصلاة أو حتى يبتسم بوقت غلط هيك بصير مشبوه والعين عليه. بس اللي أغرب من هيك إنه البنات نفسهم بيتي وأبيجيل صاروا نبيات القرية. كل ما واحدة منهم تصرخ وتتهم شخص الناس تصدق فورا، حتى القضاة صاروا يأخذوا بكلامهم كأنهم وحي. وهيك بلشت اللعبة المميتة. بعد اعتراف تيتوبا صار الوضع في القرية خارج عن السيطرة. القرية الصغيرة اللي كانت هادية صارت مسرح للهلع والخوف. الناس صاروا يشوفوا الشيطان بكل مكان، في البيوت والشوارع، حتى في الحقول المغطاة بالثلج. بيتي وأبيجيل صارت لهم سلطة غريبة، كل ما واحدة تصرخ ويسمعها حدا بصير مشكوك فيه، حتى لو ما عمل إشي. مجرد ابتسامة أو نظرة مختلفة كانت كافية لتوجيه أصابع الاتهام. القرية كلها صارت خايفة من بعضها، وكل شخص صار يحرس نفسه ويتخبى خلف العادات والدين. التهديد ما وقف بس على الناس العاديين، القضاة نفسهم صاروا يأخذوا الكلام على محمل الجد. كل جلسة محكمة كانت مسرحية من الهلع. تيتوبا تصرخ والشهود يشهدوا، والمحققين يسجلوا كل كلمة وكأنها حقيقة مطلقة. بعد انتشار الهلع الأسر صاروا يتقاتلوا على شرفهم، الإقطاعيين استغلوا الوضع عشان يتخلصوا من خصومهم، حتى الأبرياء تم اعتقالهم. اللي ما بيتبع النظام صار هدف سهل، وكل اعتراف حتى لو كان كذب كان يشعل نار جديدة. أما تيتوبا اللي فجرت العاصفة كانت متأكدة إنها راح تكون الضحية الأولى، بس الغريب إنها ما ماتت ولا عدموها. ظلت بالسجن مدة 13 شهر، والناس كلها كانت تتساءل ليش لسه عايشة وليش ما اختفت زي غيرها. وبعد هالمدة تم الإفراج عنها بكفالة وبشكل مفاجئ، وما حدا عرف مين دفع الكفالة. ويقال أنه ظهر شخص غريب وأخذها معه للعدم وكأنها ما كانت موجودة. ومع مرور الأسابيع صار في جريمة ثانية. واحدة من النساء اللي اتهمتها البنات شنقوها قدام الجميع. الجريمة كانت صادمة، مش بس لأنهم أعدموها، لأنه الطريقة اللي صارت فيها المحاكمة هستيرية. الحضور كانوا حاضرين وبصفقوا وكأنهم بيحضروا عرض مسرحي مش تنفيذ حكم قانوني. الناس صارت تصرخ أكثر وتتهم بعضها أكثر، والخوف صار يسيطر على كل قرار وكل كلمة وحركة، وكل إشي صار لعبة مرعبة بين الخوف والسلطة. في هالوقت القضاء أسسوا محكمة خاصة سموها محكمة أوير وتريمينر، وكان الهدف الرسمي إنهم يحققوا في تهم السحر والشعوذة. لكن الحقيقة كل إشي صار لعبة بين الخوف والسلطة. الشهادات كانت غريبة جدا. بنت بتقول إنها شافت فلانة مع الشيطان في حلمها،
وامرأة بتقول إنها سمعت أصوات غريبة وهي نايمة. والمؤسف إنه كل هالكلام كان يعتبر دليل كافي للإدانة. العدالة مش بس كانت عمياء، كانت نايمة ومش شايفة ولا حاسة، وكانت تستند على كوابيس الناس وكأنها مغمضة عن الواقع. في 10 يونيو سنة 1692 صعدت بريدجيت بيشوب على حبل المشنقة، وكانت أول ضحية في المحكمة الجديدة. امرأة جريئة وما كانت مثل باقي الناس، كانت دائما لابسة الأحمر وبتدخن الغليون، وكانت تطلع في عيونها على الموت بدون خوف. هي ما كانت ساحرة، بس مجرد إنها ما خافت كان هذا كافي ليشنقوها. بعد هيك بلشت الإعدامات تتوالى، وراحوا ضحايا كثير. 19 شخص انشنقوا، والعشرات ماتوا في السجون، وكان بينهم طفل رضيع. وكانت واحدة من أكثر القصص المرعبة قصة جايل سكوري المأساوية. كان رجل عمره 80 سنة، رفض الاعتراف أو الإنكار، وما كان يؤمن أصلا بالمحاكمات كلها، فقرروا يعذبوه بأبشع الطرق. حطوا فوق الصخور واحدة ورا الثانية، ورغم الألم اللي مر فيه كان يقول ضعوا المزيد. وكان قصده بهالجملة أنه يترك رسالة للتاريخ: أنا أثقل من أكاذيبكم. كان يدافع عن كرامته حتى آخر لحظة، والرسالة كانت واضحة: حتى لو حاربوا جسده، روح الحقيقة كانت أكبر من أي ظلم. لكن حتى بعد ما خلصت النيران ظل الرماد مخبى جوا السجلات. إليزابيث جونسون جونيور، بنت ما كان عمرها يتجاوز 20 سنة، كانت متهمة بالسحر وهي يا دوب فاهمة شو كان يصير حواليها. عاشت حياتها تحت تهمة ما عملتها، وماتت بدون ما يسمعها حدا ويقول لها أنت بريئة. وفي عام 2022 بعد 3 قرون تم تبرئتها، لأنه أخيرا قرروا في ولاية ماساتشوستس إنه اللي صار معها كان ظلم، وصوت المجلس بقرارات متفق عليها، وحذفوا اسمها من سجل العار بعد ما كان اسمها مثبت عليه أكثر من 300 سنة. بالنهاية تبين إنه في آخر سنة 1692 الحاكم أعلن عن حل المحكمة بعد ما اكتشف إنه في ناس من عيلته كانوا متهمين. قرر يوقف المشنقة ويزيح العمى عن عيونه، وكان هذا الحكي بعد فوات الأوان، لأنه قرية سالم ما صحيت أبدا من الكابوس اللي عاشت فيه. مرت سنين طويلة قبل ما تعتذر الحكومة، بس في سنة 1711 قدموا تعويضات للعائلات المنكوبة، وبعدها بسنين في سنة 1957 رجعوا عملوا إعادة اعتبار كاملة للناس اللي تم ظلمهم. هل انتهت القصة؟ طبعا لا. قرية سالم ما كانت عن السحر، كانت عن الخوف وعن السلطة اللي بتفقد عقلها وبتلبس ثوب الفضيل الكاذب. كانت عن الطفل اللي بكت وماتت امرأة بريئة، وعن مجتمع كان يصدق الحلم أكثر من الواقع. الخوف هو الوحيد اللي بيعرف كيف يصير محكمة، والمرأة جريمة، والرجل بيحترق تحت الحجارة. واليوم في القرن 21 يمكن نضحك على اللي حاكموا النساء بتهمة السحر، لكن هل فعلا انتهى الزمن اللي كان فيه الخوف يتحكم في مصير الناس؟ الجواب هو لا، لأنه بنفس الطريقة احنا لسه بنمارس الإعدام الاجتماعي كل يوم، لما نمشي في الشائعات ونظلم الناس، ولما كل اختلاف بنشوفه تهديد، وكل دمعة بنفسرها مكيدة. في النهاية قرية سالم ما كان فيها ساحرات، بس كان في نار حقيقية ووجوه محترقة وسلطة عمياء مع مجتمع صفق للمشانق وهو مش فاهم انه هو كان العدو. وهيك بتنتهي القصة، بس يمكن الحقيقة اخطر من الخيال، والشيطان الحقيقي ما كان في قرية سالم، كانت القرية نفسها هي الشيطان. إذا حبيتوا القصة لا تنسوا اللايك والاشتراك، وخلونا نحكي القصة الجاية سوا إن شاء الله. ولا تنسوا إنه دايما القصة عندي.